صباح الخير. هلا عم نحضر عجينة المعمول. هلا عم ندوب الزبدة، هون 550 جرام على نار واطية. هيدي عجينة المعمول، هاي العجينة، هيدا كيلو سميد، هيدا كيلو فرخة. هيدا 20 جرام محلب، 20 جرام محلب يعني بيطلع قدر ملعقة كبيرة معرمة صغيرة جوزة الطيب. هون ملعقتين صغار خميرة، هون 3 معالق كبار سكر ناعم. هلا عم نخفقهم بالملعقة هيك ياخدوا بعضهم. هلا بدنا نحط الزبدة، ندعكم بالزبدة، بس قبل ما ندعكم بالزبدة بنخلطهم هيك. شوفي مكبتل بنعملهم. هلا بدنا نفتر 250 ملي للعجينة، نحط لها شوية مي فاترة. هلا وسعنا بالنص هيك لندلق الزبدة بالنص، فترناها وذوبناها الزبدة على نار خفيفة. هلا بندعكها، بدنا نخفقها هيك تاخد بعضها. هلا ها هول المي 250 ملي مي، مي فاترة. هلا بنحط، بدنا نحط كمان شوية من زهر وشوية من ورد حتى ندعكها منيح. هلا فنجان قهوة مزهر للعجينة، وهلا فنجان قهوة ما ورد. هلا بندعكها، حطينا فنجان ما ورد وفنجان ما زهر، ندعكها منيح تتاخد بعضها. هلا رجعنا حطينا 100 جرام زبدة، ضل بدهم زبدة تتندعك منيح، طلع بدها 100 جرام بعد زبدة حطينا لها. بس تندعك الزبدة أول شي، عم ندعكها هلا، ها عم ندعكها. هلا صارت أخدت بعضها، ها أخدت. ليك كيف صارت العجينة منيحة، صارت العجينة كان بعد بدها زبدة. كيف صارت العجينة هلا، بس زدنا لها زبدة، كان بدها بعد زبدة. ها هلا بندعكها بعد شوي، ها بنجرب نعملها هيك إذا زبطت. كتير منيحة. صباح الخير. هلا بدنا نعمل التمر، معمول بتمر. هذا كيلو تمر. هلا أنا هيك بشيل هيك بكعزلها، نحضرهم قبل بوقت، بنكعزلهم بسويت بعضهم كلهم ونحطهم هون. هلا بنشيل هالكمية، ما بنكبر أكتر، بنكعزلها هيك. هي طلعت أكبر شوي يعني، بس لازم يكونوا كلهم قد بعضهم. كل واحد حسب ذوقه، بدكن إياها أصغر بدكن إياها أكبر. عم نحط إيدنا بالمي شوي، بناخد شوية تمر مشان ما تلزق، بصير أهون عليكم بس تبلوا إيدكم بالمي. ها هاي عجينة التمر. هلا ها نعملها هيك، بنرخيها بإيدنا، نرجع نعملها هيك. بنحط التمرة جوا، نرجع بنسكرها هيك ومندقها. هيدا التمر، قرص التمر هيدا أكبر من الجوز. على 200 درجة حطيناها، بدها نص ساعة، يمكن أقل من نص ساعة، كل واحد حسب فرنه.